متابعي قناة شاهد، فيديو حفلة الفنانة هيفاء وهبي في عيد الحب في فندق الميسا اللي بتتراوح تذكرته الفي اي بي 5000 جنيه لمشاهدة الفنانة هيفاء وهبي لمدة نص ساعة لساعة الا ربع. تابعوا معنا تفاصيل التقرير. أحيت النجمة اللبنانية هيفاء وهبي أقوى حفلات عيد الحب في فندق الميسا بمدينة نصر وسط حضور الآلاف من الجمهور وخطفت الأنظار بفستان أحمر، حيث كشفت أماكن حفلات النجوم في الفالنتين في عام 2020 على أنهم يحيون العديد من الحفلات في شهر فبراير تحت مسمى احتفالات عيد الحب، فلم يعد الاحتفال قاصر على يوم 14 فبراير فقط. فندق الميسا كان بيستضيف وائل جسر مع الفنانة هيفاء وهبي في يوم عيد الحب، وكانت الأسعار الحجز لمشاهدة حفلة الفنانة هيفاء وهبي ووائل جسر كانت أربع فئات، وهم 1500 جنيه و2000 جنيه و2500 جنيه، وفئة المتميزة أو فئة الفي آي بي هي 5000 جنيه. مدة الحفلة أو ظهور الفنانين كانت بتتراوح من نص ساعة لساعة إلى ربع. وأيضا هيفاء وهبي من ضمن الحفلة إنها بتقوم بتصوير مع كل الجمهور اللي كان بيشارك الحفلة، فالكثير من الفنانين يتم الإقبال عليهم وبيتم حجز لهم الحفلات خاصة في هذا اليوم. الفنانة هيفاء وهبي من مواليد 10 مارس سنة 1976، وهي مغنية وممثلة وفنانة استعراضية لبنانية، حصلت خلال مشوارها الفني على العديد من الجوائز عن فئة الممثلات والمغنيات الاستعراضيات. ولدت في بلدة اسمها محرونة في قضاء صور جنوب لبنان، وهي الآن بعمر 43 عام، وهو العام اللي أكدته بنفسها واللي نشرته عن طريق جواز السفر بتاعها. وعلى الرغم من ظهور الكثير من الشائعات التي جاء بها زيادة لسنها الحقيقي، فكثير منهم من يؤكد انها في الخمسينيات، والكثير يؤكد انها بتنتهي من الخمسينيات وفي بداية الستينيات، لكن هي من اب لبناني مسلم شيعي اسمه محمد وهبي وام مصرية سيدة عبد العزيز ابراهيم، وقد نشأت وترعرعت هيفاء فيما بعد بالعاصمة بيروت، ولديها ثلاث شقيقات وشقيق واحد. وفي بداية التسعينيات تزوجت من ابن عمتها نصر فياض زواج عائلي، وأثناء حملها سافرت معه إلى إفريقيا حيث كان يعمل. وخلال فترة حملها عادت إلى لبنان ووضعت طفلتها زينب في بيروت، وبعد كده اتطلقت من جوزها. وفي 24 إبريل 2009 تزوجت من رجل الأعمال المصري أحمد أبو هشيمة، وانفصلت عنه في نوفمبر 2012. أما عن علاقة زينب بالفنانة هيفاء وهبي، فهذه العلاقة تميزت بالجحود ونكران الأمومة، لدرجة أن زينب ما بيسيبش أي مناسبة الغير لما توضح أن هيفاء وهبي مش أمها.